You should know انه في طيارة تجسس اسرائيلية من دون طيار وقعت بجنوب لبنان، وبعد الكشف عليها تبين للجيش اللبناني انه فيها 4 صواريخ مش منفجرة.